الناس تغار منا جي نحب ريال. وما يهمنا حكي اللي يحجون والعذاب. اشطح بابا اشطح. بس رونالدو يسوى 1000 رجال. ومدريد ثلثين العالم، ثلثين العالم، ثلثين العالم، مدريد ثلثين العالم، ثلثين العالم. ولك رونالدو صحت بعلو وحسي. ولك رونالدو صحت بعلو وحسي، اخذ لك سايبه وبيها اشتغل تاكسي. شي يجيبك ولك شي يوصلك المسي. مبكيها حراس المرمى، حراس المرمى، حراس المرمى، يا حراس المرمى، مبكيها حراس المرمى. شلوني؟ والستة يا ستة اسمعي. اسمعها. والبرشا بكت الزلم، بس احنا بكيناها. اوزيل من عندكم طلع، هي مشى وخلاها. جلاد من السبل لعب، مبابي ما سواها وسواها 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 وسواها. ريال مدريد الملك، والأربعة شلتوها، كنا لواعيب السنة، هم السنة تفندوها. رونالدو رجله ذهب، بس تراب ذبوها وذبوها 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 وذبوها.